شراكة مع جمعية مهرجان القنيطره الاول، وان شاء الله احنا طامحين باش هذا المهرجان يتعاودوا كل سنة ويكون عندنا فيهم مشاركة فعليه باش نبينوا على هذا التراث اللامادي، وتكون المسائل غادية في واحد النمط اللي كيبغي الجميع. وحنا طامعين في السيد العامل باش يكون ان شاء الله خلق واحد المدرسة ركوب الخيل هنا في قنيطره، وتكون استمرارية ديال تشجيع هذا الجانب ديال التراث، ونعطيو الحق الغربوه في حقهم في الفروسية التقليديه. الصربه ديال العنصر النسوي من قنيطره، اقليم سيدي عياش. اول مشاركة لنا في اقليم قنيطره. كانت تجربه زوينة واحساس زوين ملي كنقرصوا البارود، وكنتمناو يا ربي ييسر لينا وهادشي اللي مزيان، وراه خارق العادة هنايا عندنا في القنيطره. اول موسم اللي داز مزيان هو هذا الموسم، ومن هذا المنبر تنقول الله يشد فيكم ويشد في جميع السلطات المحليه، وحنا فرحانين بزاف.